عالسلامة ومرحبا الناس الكل في فيديو جديد على القناة. ان شاء الله تكونوا يا رب بألف خير. في فيديو اليوم باش نعطيكم وجبة سريعة تنجموا تعملوها في الغداء والا في العشاء. عندي كعبة بروكلو صغيرة، قلت علاش ما نستغلهاش ونخرج منها حكاية. دونك باش نبداو على بركة الله. بسم الله، تابعوا الفيديو للأخير، ما تنساوش تشتركوا في القناة تفعلوا الجرس باش يوصلكم الإشعار كل ما نهبط فيديو جديد، وكان عجبكم الفيديو تعملوا لايك ويلا نبداو. كما تشاهدوا عندي لهنا كعبة البروكلو، ماهيش كبيرة صغيرة، خديتها ما كنتش باش نعملها هكا، ما هكا خطرت في اخر لحظة الفكرة هذه، قلت علاش لا نعملها نطيبها. دونك غسلتها بالكدا، وميم طون حطيت الماء يسخن باش نصمتها. دونك نحطها تتسمط توا. كما تشاهدوا الماء قاعد يغلي باش نحط كعبة البروكلو هكا. يا بسم الله. نضيف له شويه ملح وشويه كركم، نص مغرفه هكا ملح، ونص مغرفه صغيره، اقل من نص مغرفه صغيره كركم. نخلطهم هكا. يا بسم الله. ونخليها تتسمط توا باش نتعدوا للخطوه الثانيه. بالنسبه للخطوه الثانيه نستحق شويه لحم مفروم، بصله، مغرفه كبيره طماطم ولفاح بالطبيعه. دونك باش نبداو على بركه الله. اول حاجه نشعل الغاز، نقص فيه على الاخر، نحط الزيت، مش برشا زيت، هكا يكفي. نحط كعبة البصل، نضيف لهم اللحم مفروم ونخليهم يتقلوا. اللحم نتاعنا تقلى كما تشوفوا، باش نرحي شويه ثوم. يا الله يا كريم يا رحيم. نضيف باقي اللفاح، نحط رشه ملح، شويه تابل وكرويه، دوبليش كركم، شويه فلفل اكحل، ونخلطهم مع بعضهم.
توا نضيف له شويه ماء ونحط له غريفه طماطم. شويه ماء هكا ونضيف الطماطم. يا الله، نزيدها نص مغرفة هريسة ونخلطهم ونزيدهم شوية ماء ونخليهم يطيبوا. نحلو الطماطم بالباهي كيما هكا. توا نضيف له الماء ونغطيه ونخليه يطيب في عقب. مادام هو طاب البروكلي بتاعنا طاب هو بيه. يا بسم الله. توا كل شيء حاضر عندنا. البروكو حضر، صوص حضر. اول حاجه نبداو بها نحطوا كعبه البروكلو هكا، من بعد نحلوهم شويه نفرقوهم خاطر الكونتيتي اللي عملتها صغيره، كعبه البروكلو صغيره على ذاك، اما مش مشكل هكا. وميم طوم حاطيه الفور يسخن على درجه 180 باش نخليها تطيب دوما خلال الفور حكايه ربيع ساعه 4 دراج. نشعل الفور من اللوطه كهو، ومن بعد كي باش نجي نخرجها نشعل النار الملفوف. دونك هكا مريقلة. توا نصب الصوص. بسم الله. توا ما بقى كان باش نحط الجبن مرحي من الفوق. نغطوها هكا بالجبن مرحي. توا ما بقى كان ندخلها للفور وين تحضر. توا نوريها لكم. هذه النتيجة النهائية بعد ما خرجته من الفور. جت تشرح مصلي على النبي. ان شاء الله الفيديو يكون نال اعجابكم. ما تنساوش تعملوا لايك، تشتركوا في قناة البيع وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اشعاركم من هبط فيديو جديد. باي باي، تصبح خير. باي.